ازيكم عاملين ايه؟ رجعنا لكم بفيديو اصوات اكل. بس قبل ما نبدا كالعاده ما تنسوناش باللايك والشير والسبسكرايب، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. طبعا معانا هنا ناجتس ومعانا ودوريتوز ومعانا سوسيس ومعانا كب كيك وكونو. ويلا نبدا على التحدي. طبعا شوكولاته شوكولاتات صح. طبعا النهارده مفيش عقاب ويلا نبدا على التحدي. يلا نبدا بالبيبسي. نمسح البيبسي. اعمل لايك بقى، يعمل لايك واشترك في القناه. معانا سوسيس مش قادر اوصف لكم الطعم. اهو كب كيك. سوسيس. شوكولاته طبعا الناجتس ناجتس الناجتس احلى ناجتس.
بصوا يا جماعة، ده الروج اللي عايز يحط روج. احلى اكل. انا واحدة. خد واحدة، خد الشريف. العرض ب5 جنيه، تعالى وتشوف العرض بتاعنا. لا. اعمل لايك بقى، شجعنا باللايك. جعان انت صح؟ جعان. هغيظك. ده صوت ضحك. ده صوت هرجله. اصوات المريالة. ما بقتش شايف، ما بقتش شايف لبسها البامبرز.
خسارة حد يرميها، نغطيها ونرميها في الشارع. وبكده يكون خلصنا وصفات الاكل. يا رب يكون عجبتكم، واعمل لايك بقى واشترك في القناه وفعل الجرس وسيب تعليق حلو يثبت وجودك. ويلا نشوفكم الفيديو جاي. التعليق اهم حاجه، التعليق واللايك. ايوه كده، نشوفك في الفيديو فيديو الجاي. تاني.